دروك نشوفوا le flux thermique dans les coordonnées cylindriques. Ça y est, من تكون عندنا une cylindre. Une cylindre. هنا بلا ما غادي ندير التعريف وكل شيء، غادي نقول لكم القوانين اللي نستعملوهم directement و les astuces اللي يكونوا كاينين. صح. المهم شنو نعرفوا من يكون عندنا une cylindre، le flux thermique حنا شنو نعرفوا؟ نعرفوا بلي le flux thermique égal delta T sur la somme des résistances thermiques. هذه هي نعرفوها. هاي هنايا السيلندر هي جي هكا، جي هكا سيلندر كيما tuyau، كيما هكا كيما هكا. هذه هي ال cylindre. Ça y est, la longueur نهملوه نديروه l'infini on suppose. Ça y est, هنايا هذا شا عنده؟ عنده ال R دخلاني وعنده ال R خارجي. Par exemple هذا نسميه petit r وهذا grand R. Ça y est, هذه هي. هنايا كيما هنا par exemple الداخل في هذه ال cylindre، des fois بعض التمارين يقول لك الداخل في السيلندر كاين ماء ولا كاين غاز، المهم كاين un fluide. Ça y est, وبرا ثاني يقول لك هنايا باينه كاين la convection الداخل، الا كان عندنا par exemple l'eau ولا الداخل يكون convection. بصح هذا l'épaisseur هذا كيما tuyau، اي حاجه الاخر. Ça y est, اي حاجه عندها سمك، هذا السمك هذا solide، هذا solide هنايا معناتها كاين la conduction، خاطر كاين solide. دوك نشوفو دروك حنا la loi تاعنا شوالا يكون عندنا باللي les résistances في ال conduction. Résistance في ال conduction هي شوالا؟ Résistance في ال conduction هي ln R2 sur R1 sur 2 pi KL. هذه هي 2 pi KL. صحيح. R في ال conduction وال R في ال convection يقعد نفسه، R في ال convection هو نفسه 1 sur H fois S. Convection ما يتغيرش. صحيح، 1 sur H fois S ما يتغيرش، mais في ال conduction هذه هي هذيك E sur K fois S. هنا تبدل في les coordonnées cylindriques. صحيح، كيفاش تبدلت؟ Par transformation de coordonnées cartésiennes à coordonnées cylindriques. صحيح، معناتها تولينا كيما هكا. وب la surface حنا نعرفوا بلي la surface تاع ال cylindre égale quoi؟ Égale 2 pi KL، 2 pi R H، 2 pi R H ولا L كيما هنا رانا دايرينها la longueur L، الا كانت واقفه حنا نرمزو لها la hauteur. صحيح، 2 pi R L. هذه هي. دروك نشوفو un exemple sur pardon sur cylindre. هذا l'exercice قال لك une conduite de vapeur ayant un diamètre 160 fois 5 mm. دوك نشوفوا هذه شنو معناتها. Et une conductivité thermique lambda 1 égale à 50 watts par mètre fois Kelvin est couverte par une couche d'isolation، معناتها زادوا لها عازل d'isolation thermique ayant une épaisseur sigma 2. خاطر l'épaisseur قلت لك soit E soit sigma ou soit K soit lambda. Est une conductivité thermique lambda 2 égale à 0,08 watts par mètre fois Kelvin. On connaît les températures sur la surface intérieure de la conduite. Θ1 égale à 400 degrés Celsius et celle sur la surface de l'isolation θ2 égale à, θ3 pardon, égale à 50 degrés Celsius. On demande, premièrement, on calcule le flux thermique linéaire, B, la température dans la surface de la contact entre la conduite et l'isolation. حاجة simple. نشوفوا la solution. شنو قال لك هنا؟ قال لك une conduite، معناتها une conduite، يقول لك un tuyau ولا un tube ولا une conduite، نفهم باللي عندي سيلندر. صحيح، هادو الشكل تاعهم على شكل cylindre de vapeur ayant un diamètre 160 fois 5 mm. نشوفوها شنو معناتها. قال لك راه عندي conduite، نعرف بلي عندي سيلندر. صحيح، نشكل دويره هكا. صحيح، ها عندها. هاي على شكل سيلندر. قال لك ayant un diamètre 160 fois 5 ملم. كي يعطيك هذه 160 fois 5 ملم معناتها هذه السيلندر عندها غلظيه، عندها سمك، هذه الغلظيه عندها غلظيه. شنو معناتها؟ هاولين هنايا هادو جاية هكا، هاي قال لك 160 fois 5 معناتها تشكل زوج دوائر، تشكل زوج دوائر 160 fois 5. هذه 160 قصده منا لهنا، صحيح، قصده منا لهنا، هذه هي اللي هي 160 مليمتر، صحيح. وهذه 5 صحيح منا لهنا، من الفوق لتحت، ماشي منا لهنا، منا لهنا، من الفوق لتحت، هي 160 fois 5. هذه الغلظيه اللي عطاها لك هي 5، صحيح، عطاها لك en millimètre، 5 مليمتر، صحيح. هذه 5 وهذه 160. قال لك ayant une conductivité thermique lambda 1 égale à 50 watts par mètre fois Kelvin et couverte par une couche d'isolation. زادوا داروا لها une couche d'isolation، هانا une couche d'isolation زادوا داروها لها. اش قال لك هذه couche d'isolation شنو؟ thermique ayant une épaisseur، معناتها هذه ال couche d'isolation l'épaisseur تاعها اللي هو الغلظيه تاعها هذه من لهنا، من لهنا، هذا couche d'isolation ayant une épaisseur sigma 2 égale à 100 mm. ها هذه هي سيجما 2 معناتها من لهنا، ما تروحش من المركز لهنا، لا خاطئ، من لهنا معناتها شحال زدناها، سيجما 2 égale à 100 mm، 100 mm. قال لك هنا، قال لك une conductivité thermique lambda 2 égale، معناتها هذه عندها لاندا 2، هذه عندها لاندا 2 خاصة بها، صحيح. وهذه لاندا 1 تاع من يعطاها لي une conductivité thermique lambda 1 تاع هذه اللي عطاها لي، هذا لاندا 1 صحيح تاع هذه، وهذه عندها لاندا تاعها، صحيح. هنا الاخر، هنا solide، هذه كاع راهي معمره، هذه ثاني معمره هنايا، معمره ماشي هو، صحيح. دروك هنا معمره وهنا معمره، ما جبدليش هنا لداخل، هنا لداخل ما عطانيش معلومات، ما قال لي لا لداخل لا برا، كل داخل قال لي هو نشوف est-ce que عندي convection ولا. هنا ثاني بصح هنا ما جبدليش، هنا عطاني معلومات على هذا وعلى هذا، معناتها نخدم على حساب المعطيات اللي عطاهم لي، صحيح. قال لي هنايا une température de la surface intérieure de la conduite thêta 1 égale à 400 degrés Celsius، معناتها هنايا thêta ولا T غير كيف كيف، thêta 1 الداخلانيه عطاها لي 400، صحيح، عطاها لي 400. من بعد اش قال لي 400 et celle de la surface de l'isolation thêta 3 égale، معناتها قال لك خارج هذه ال couche تاع l'isolation عطاها لي thêta 3 égale 50 degrés Celsius. قلنا le flux ماشي يفوت من الكبير للصغير، من الكبير للصغير، منا من 400 هي الكبيرة ويفوت للصغيره، معناتها le flux thermique تاعي يفوت هاك، هذا هو le flux thermique، صحيح، يفوت هاك منا من الداخل لبرا، صحيح، يفوت هاك، ماشي يفوت على طول، لا ما يفوتش على طول تاع السيلندر، يفوت على القطر تاعها، صحيح، هذه يفوت هاك، صحيح. حنا ندو غير الواجهة الامامية تاع ال cylindre toujours كيما هكا، صحيح. ايا دروك شحال عندي من résistance؟ ال résistance تاع الدخلانيه ما قاليش كاين vapeur ولا، عطاني غير هادو زوج، هادو زوج اللي عطاني عليهم معلومات، معناتها عندي la résistance هنايا وعندي la résistance هنايا، عندي زوج تاع résistance، صحيح. دروك شنو قال لي؟ قال لي le flux thermique نحسبو le flux، صحيح. دروك قال لي le flux، وكون قال لي le flux thermique surfacique ولا la densité de flux باينة نقسم على la surface، c'est la même chose. تما هنايا عندي زوج تاع résistances فيهم غير ال convection، ما جبدليش انا على الهواء ولا ما عنديش conduction ولا ما ولا ما جبدليش، تما ما عنديش convection. Donc le flux égal delta T sur la somme des résistances، وانا عندي deux résistances، عندي résistance هادي وعندي résistance هادي، تما égal quoi؟ Égal par exemple هادي نسميها انا R 1 وهادي نسميها R 2. Donc. Thêta كيما هنا راه عاطيني بال thêta، هي نخدم له thêta، thêta 1 عطاها لي 400، ثم thêta 1 moins thêta 2، الكبير ناقص الصغير، sur R 1 plus R 2، plus R 2، هاي R 1 plus R 2. دروك تولي لي، دروك يولي لي le flux égal thêta 1، مازال ما ندير application numérique، moins thêta 2 sur شنو قلنا في القانون؟ قلنا يكون عندنا ln R 2 sur R 1، المهم نصف القطر الكبير على نصف القطر الصغير، sur 2 pi KL. ماشي تولي هذه نسمي، لازم ترسم في transfert de chaleur، لازم ترسم هذه، سميها من لهنا سميها R 1، ومن لهنا هذا، ومن لهنا هذه سميها R 2، ومن لهنا سميها R 3. صحيح، R 3 هذه هي، من لهنا R 1، R 2، R 3، صح. الاولى نحسب، اول حاجه نحسب نصف القطر تاع كل واحد. R 1، R 1 اللي غادي نحسبه هو شو؟ R 1 شنو نعرف انا؟ انا عطاني منا لهنا شحال عطاها لي؟ 160. من لهنا عطاها لي 160، معناتها انا خاصني نقلع شويه منا، نقلع شويه منا باش تولي عندي، نحصل على هذا القطر. صحيح، نحصل على هذا القطر. باش نحصل على هذا منا لهنا، باش نحصل منا لهنا لازم نقلع هذا ونقلع هذا. صحيح، منا لهنا شحال عطاها لي؟ 5، خاطر قلناها تاع 160 fois 5. منا لهنا عطاها لي 5، معناتها نقلع 5 منا ونقلع 5 منا باش نتحصل على هذا، ونقسمها على زوج باش تعطيني ال R. صحيح، نقسمها على زوج، معناتها الاولى نحسب le diamètre، le diamètre intérieur égal شحال؟ قلنا 160 نقص لها هذه 160، نقص لها هادو زوج طروفه اللي هي زوج تاع 5، تما moins 2 fois 5، انا moins 2 fois 5. تقولنا نقلع لها منا ونقلع لها منا باش نحصل على هذا القطر، ونقسمها على زوج باش تعطيني R 1. Donc diamètre intérieur égal 160 moins 10، 150، 150 millimètres. صحيح، donc R1 égale à 150 par 2، 150 par 2، donc R1 égale 150. هذه هي، تما 150 par 2 بين 75، 75 راه عطيها لي بالمليمتر، نضربها في 10 puissance moins 3 متر. صحيح، وال R 2، R 2 نقسم direct، خاطش منا لهنا، خاطش هذه هي ال R 2، هي منا لهنا، تما R 2 نقسمها direct، 160 par 2 c'est voilà، 160 هي نقسمها par 2 c'est 80، 80 multiplié fois 10 puissance moins 3 متر. وال R 3، ال R 3 هي منا البرانية، هذا منا لهنا، منا لهنا، معناتها منا لهنا زائد منا لهنا زائد منا لهنا. صحيح، هذه منا لهنا نزيدها هذه شوية منا لهنا، غير دروك حسبناها اللي هي R 2 80، شنو نزيدها؟ نزيدها هذه السيجما اللي عطاها لي اللي هي 100 مليمتر. صحيح، ثم 80، 80 راهي بالمليمتر، plus غادي نخرج عامل مشترك 10 puissance moins 3، نخرج عامل مشترك، ثم 80 plus 100 multiplié fois 10 puissance moins 3، هذه هي 10 puissance moins 3، ثم R 3 égal. صاي، كي تحسب نصف القطر نيشان يخرج لك، صاي التمرين يتحل، 180 multiplié fois 10 puissance moins 3 متر. هذه هي. دروك نصف القطر كاع حسبناه، دروك نروح نعوض. دروك thêta 1 moins thêta 2 على ال résistance الاولى، ال résistance الاولى هي هذه، ال résistance الاولى هي هذه، هاي تما ln sur قلنا R 2 sur R 1، R 2 sur R 1، ها R 2 sur R 1. كيش نخيروا ال R 2 وال R 1؟ Par exemple بين نحسب تاع دي، ندي منا لهنا ومنا لهنا، خاطش هادي راهي بين هذا وهذا، راهي بين هذا وهذا، تما نحسب منا لهنا ومنا لهنا، هذا مكان، معناتها ال R الكبيره على ال R الصغيره، هذه هي. اللي هي R1 و R2، بين R1 و R2، ونروح لل résistance الصغيرة بين شوالا؟ بين ال R2 بين ال R3. هذا بين ال R2 بين ال R3، هذه هي R2 sur R1 sur 2 pi lambda اللي هي K. هذه عطاها لي لاندا 1، فيها لاندا 1، معناتها 2 pi lambda 1 و 2 pi lambda 1 fois S fois L، pardon، L. هنا la longueur ما عطاهليش، صحيح. واش قال لي؟ قال لي روح حسب le flux thermique linéaire، le flux thermique linéaire، pardon. هنا linéaire تقسم على ال R ماشي ال S، خاطش ال S ما عندهاش. Donc le flux thermique linéaire، donc L نقلعه، غادي نقسم عليه، معناتها le flux نوجده هو watt par mètre، صحيح، خاطش L ما عطاهليش. كي ما يعطيهليش نقسم عليه، صحيح، نتخلص منه. Plus وإلا عطاه لي نخدم به، نعوضه. Donc la longueur تاع السيلندر ما عطاهليش، plus ln R2 sur R1، ماشي R2 sur R3، pardon، R3 sur R2 sur 2 pi lambda 2. هذا مكان، صحيح. غادي قلنا ال résistance الزوجة بين ال R2 بين R3، صحيح. كيما هاك نولي نخدم R3 sur R2. Donc le flux égal θ 1 moins θ 2، donc 400 moins 50. هنا نقدر ما نحولش، خاطش علاش؟ طرح، غادي ندير الطرح، الطرح يبقى نفسه، بصح الا ما كانش الطرح ولا بغيت تحول تحول، الا بغيت تحولها لكالفين حولها، زيدها 273,15 moins 50. هنا غير من كاين الطرح، خاطش الطرح يقعد نفسه غير في الطرح، غير في حالات الطرح من يكون عندك degré Celsius، degré Celsius، sur ln R2 sur R1. ال R2 شحال صبنا؟ 80، 80، وال R1 75، صحيح. 80 sur 75، 75، صحيح. هذيك 10 puissance moins 3 سامبليفيتها، صحيح، سامبليفيتها، اختزلتها، صحيح، sur 2 pi lambda 1. Lambda 1 عطاها لي 50، 2 pi lambda 1 plus ln هنايا. Donc R3 sur R2، ال R3 اللي صبناها هي 180 sur R2 اللي هي 80، donc 180 par 80. ولا هادوك سامبليفيتهم 10 puissance moins 3 normalement، سامبليفيتهم sur 2 pi. دروك لاندا 2، لاندا 2 اللي عطاها لنا هي شحال؟ لاندا 2 عطاها لنا 008، 008، 08. Donc le flux thermique linéaire نحسبوها كيما هنا. عاد قلت لكم l'expression هذه قاعد ندخلها في ال calculatrice باش تحسب، ما تحسبش البسط وحده، 400 moins 50 تصيبها 350، ايوا هذا تحسب له وحده ودير قيمة تقريبيه، يعني تعطيك عدد ما لا نهائي من الفاصله، ايوا وانت دير غير شويه. لا، لازم هذه كاع باش تلقى le flux تاعك. Donc هنا تصيبها 216,80,8 watt par mètre. هذه هي، هذا هو le flux. ومن بعد اش قال لك؟ قال لك la température dans la surface de contact entre la conduite et l'isolation. معناتها اش معناتها هذه la température؟ قال لك قصده la température اللي راهي هنا بين الالتقاء تاع هذا ال tube، هذا la conduite اللي درناه مع l'isolation، la température شحال كانت هنا، كيما كنا نديرو تاع le mur، صحيح، تاع ال contact بين هذا وهذا، la température شحال. حنا اش نعرفو؟ Le flux اللي هنا هو نفسه le flux اللي هنا، يعني le flux اللي هنا هو نفسه le flux اللي هنا هو نفسه le flux اللي هنا. كون عندنا vapeur ولا ثاني، le flux اللي هنا هو le flux اللي هنا هو le flux اللي هنا هو. معناتها بغينا نخيرو هذا، اما تستعمل le flux اللي هنا تحسب، ولا تستعمل le flux اللي هنا تحسب، صحيح. كيما هنا غادي نخير par exemple تاع هذا، نخير هذا le flux اللي هنا هو شنو القانون تاعه؟ على B. Donc le flux. Le flux égal هذه par exemple انا نسميها T، هذه نسميها T، وهذه باينة هنا راهي thêta 3 كما قال هنا thêta 3، هاي نسميها T. تبغي انت تسميها thêta 2 سميها. تما شا تولي لي T moins thêta 3، خاطر قلنا le flux راهي يتمشى هاك كيما هنا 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 يتمشى هاك، من ناقص هنا خاطر كي راه يتمشى هنا نديرو هذا ناقص ده T moins thêta 3، تما T moins thêta 3 sur ln، خاطر غادي راني نخدم غير هنا باش نوجد هذا T. ln هنايا بين ال R 2 وال R 3، صحيح، تما ال R 3 sur R 2، ln R 3 sur R 2 sur 2 pi lambda. Lambda كسموها لاندا اللي هنايا اللي هي لاندا 2، صحيح، لاندا 2، لاندا 2. Donc هنا implique نخرج دروك T، هذا في دا، صحيح، هذا في دا زائد هذا، تما T égal هذا الضربة في دا، تلقى T moins thêta 3، T خليها هنا و thêta 3 نقلها من هنا، صحيح. تما دروك تولي لك le flux fois ln R 3 sur R 2 sur 2 pi lambda 2 plus thêta 3، صحيح، plus thêta 3، صحيح. قلنا هذا الضربة هنا تيخليها، هذا الضربة هنا وهذه نقولها من هنا، هذا مكان وتعوض دروك، تعوض T égal le flux اللي صبناه هو 216,8 multiplié fois ln R3 sur R2 اللي هو شحال؟ R3 sur R2 180 sur 80، 180 sur 80 sur 80 sur 2 pi lambda 2. Lambda 2 عطاوها 0,08 plus thêta 3. Thêta 3 اللي عطاوها هنا 50، هاي 50 plus 273. هنا نحولو 273، صحيح، هذه هي. Donc T هنايا égal، donc هنايا تلقاها نحسبو تلقاها 672,9 كلفن، صحيح، كلفن بالكلفن. قادر يقول لي باللي يجي واحد يقول لي باللي كيفاش هنا 400، كيفاش هنا 400؟ هذه normalement نصيبوها صغيرة على دي، هذه normalement نصيبوها كبيرة على دي، نيشان كبيرة على دي، واه نيشان كبيرة على دي، mais واه خاطش هنايا راهي كبيرة، تنقص تنقص تنقص، معناتها هذه تكون صغيرة على دي، هذه تكون صغيرة على دي، معناتها كون تحولها هنايا، كون تحولها ل degré Celsius، هذه كون تحولها ل degré Celsius شحال تلقاها؟ تلقاها 3 9 9,9، صحيح، degré Celsius تقريبا تلقاها. هذه هي كيما هكا، وهذا هو l'exercice.